أثر بك يا خالك ده ماشي بيه خفتي منه ذاك أصلا أنا راضي أصلا راضي جوسر ده بقول أسرع واحد دي بس أو كان شكير بيه لقيت رواشة ده من كيوسو والله مكان بديك نشتري أسرع باسترون وليسل ده يخش رواشة خذها يا أخي أوري أرسل زمان فيديو كم بوري خذها كم بوتي أخذ شو ده شو ده ذا أرسل ده خوريجي بسكة أصلا مشغول ديته ها أبغى خلاص يطلع يجوخي بدي أبغى جوف ورا ده كمان بسم الله صار بدي سكينة الجلاسون ما كيما لسيدا كم كم لك صار